اومو شحال يدير؟ أمو وينو؟ اومو دار 10,000. كاين غير تاع 10,000 وما كاينش رخيص. نعم. رخيص كاع شحال يدير؟ ما كانش كاع رخيص عندي، الثاني يدير 10,000. كي يجي شي الاخر كاع يديروا 10 دروك. بصراحة غلي يا عمي عمر. نيك امك، اسمع خرج بهم نيك امك، يلا. اني خلي السوق تاع امك، امشي نيك امك. امشي نيك امك ونيك الراسه تاع ابوك يا الطحان ابن الطحان. لا لا عمي عمر. امشي نيك امك امشي. او جو نيك لكم امتكم. السيد ضرب جاي جاي. خلي يقول هذا كنا شي نيك من يقرط انت وانت وانا. تاع شنو؟ ها؟ تاع ما تدري. المجلس المجلس. تاع انت. ها؟ تاع كنيك. عندك بتشوف يا نهارتي راحوا. خاطر خاطر عليك قلت درت ثلاثة ومنا وكاشير. ايه. كيف شي فلوس فلوس كيف شي. هذا على النيك. قال لك على النيك. ايه. قبل لك ما في النيك انت منين خرجت ولا لا؟ ها والله كاين عمي عمر. اللي رحت انت هذا ثلاثة وانا ما درتش كاع. واك راح تجيب المرطول. نجيب شوف امك. واك راح تجيب ها هنا المرطو ها. بلا يوديك رخيص بلا رخيص. نيك امك الا كاين امك نيك امك. نيك امك ديك يا الطحان ولا الطحان. اودي صاي يا عمي عمر خلاص. انا الشيطان يروح للداخل فيا. حقار اودي صاي يا الاخر خلاص خلاص خلنا منه نروح. ما فهمتش غاشي انتم حقار انتم. عايش عندي الشيطان. خلاص خلاص. امشي نيك امك خليني نقول لك.